أعزائي المشاهدين، ازيكم وعاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. جوجل والمؤتمر بتاعها الجديد اللي اعلنت عنه عن المنتجات بتاعتها الجديدة، ومن ضمنها الساعة الجميلة، بس دي هنعمل لها حلقة ان شاء الله بعدين. النهارده هنستعرض مع بعضينا التليفون الجميل اللي معانا، وهو جوجل 7 برو الجديد. تليفون رائع جاي بامكانيات قوية، شاشة جبارة، بروسيسور جديد، وكاميرات تقيلة في الشغل، وبطارية قوية مع شاحن سريع. سعر رائع وجميل في ظل الأسعار العالية اللي عندنا في مصر. خليكم معانا عشان نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهاردة، وهو جوجل بيكسل 7 برو. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. من كام يوم كده اعلنت شركة جوجل العريقة بالاصدار الجديد او الفيرجن الجديد من تليفونها، تليفون اللي هو البيكسل. صدر برقم 7 برو او 7، ودي السلسلة كلها، واحنا هنستعرض منها اعلى واحد في السلسلة، اللي هو جوجل بيكسل 7 برو او 7 برو. طبعا في الحلقة دي احنا هنشوف وهنفصل كده وهنشرح التليفون ده، ونشوف ايه الجديد فيه، ايه اللي قدمته جوجل يفرق عن التليفون بتاع السنة اللي فاتت اللي هو البيكسل 6 او البيكسل 6 البرو بتاع السنة اللي فاتت. هل يستاهل التليفون ده ان انت تشتريه او تبدله بالتليفون بتاع السنة اللي فاتت؟ الامكانيات بتاعته اخبارها ايه؟ بروسيسور، كاميرا، شاشة، بطارية، شحن سريع، كله هنناقشه كله، وهنشوف اخبار التليفون ده ايه. التليفون نازل بالشياكة، وبيقدم زي ما بتقول شركة جوجل تفصيلات دقيقة وأوبشن رائع وإمكانيات جبارة مقارنة بالتليفونات الفلاج شيب. طيب ليه هنستعرض جوجل بيكسل 7 برو؟ عشان هو أولا أعلى واحد في السلسلة، ثانيا بيبقى لامم ويشامل كل الإمكانيات اللي موجودة في الفيرجن الأقل منه. غير كده إمكانياته الجبارة اللي بتساعد صناع المحتوى في تطليع سواء صورة أو فيديو أو مالتي ميديا جميلة ورائعة تفيدهم في المحتويات اللي بيقدموها للناس. عشان كده احنا هنستعرض مع بعض النهارده جوجل بيكسل 7 برو، ومقارنات بسيطة جدا ما بينه وما بين بتاع السنة اللي فاتت ال 6 برو. ولكن قبل ما هنبتدي نسرد ونخش ونشرح في التليفون ده مع بعض، هستأذن حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا. خشوا خدوا فكرة عن المعدات، وان عجبتكم حاجة اشتروها دعما للقناة. يلا مع بعض نراجع مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة، جوجل بيكسل 7 برو. يلا. التليفون أعلن عنه في 6 أكتوبر 2022، وهيطرح للبيع عالميا 13 أكتوبر 2022. حتى الآن في مصر لم يرد أي معلومة إمتى إن شاء الله بإذن الله هيجي مصر. الأبعاد بتاعته 162.9 في 76.6 في 8.9. الوزن بتاعه 212 جرام، بفرق تقريبا 2 جرام عن السنة اللي فاتت، أعلى من السنة اللي فاتت. تفاصيل البيلد او الجسم نفسه او الجهاز نفسه من بره تقريبا نفس التفاصيل بتاع السنه اللي فاتت. من الامام طبعا مصنوع من الازاز بطبقه حمايه من جوريلا جلاس فيكتس. الفريم من الالومنيوم، ومن الخلف برضو من الازاز وطبقه الحمايه بتاعته جوريلا جلاس فيكتس. التليفون مصمم انه ياخد شريحتين عاديه والالكترونيك سام او الاي اس اي ام، مدعم بالاي بي 68 او المضاد للميه والاتربه، زي بتاع السنه اللي فاتت بالظبط. نيجي بالنسبه للشاشه، فالشاشه هتيجي من نوع ال تي بي او ايموليد، التردد بتاعها 120 هرتز. بيوصل فيها ال الالوان لمليار لون. اما النتس ففارق عن بتاع السنه اللي فاتت، بيوصل ل 1500 نتس. مساحة الشاشة تقريبا هي نفس مساحة الشاشة بتاعت السنة اللي فاتت، 6.7
انش بقوه استحواذ 88.7%. بريزولوشن شاشه زي برضو بتاع السنه اللي فاتت 1440 في 3120 بكسل، بقوه 512 بي بي اي او بكسل بير انش او بكسل لكل انش. زي ما احنا قلنا طبقه الحمايه الاماميه هتبقى من نوع الكورنينج جوريلا جلاس فيكتس، وطبعا هيبقى مدعم بالاولوزون ديسبلاي على الشاشه من الامام. نيجي بالنسبه للسيستم، هيبقى طبعا اندرويد طبعا 13. اما بالنسبه للبروسيسور، وده الفارق الكبير اللي ما بين دوت وما بين بتاع السنه اللي فاتت، هو البروسيسور الجديد اللي من شركه جوجل اللي هو تنسور جي 2، المعتمديه بتاعته 4 نانومتر، واللي بتقول ان هي قدمت افضل قوه وقدره وطاقه للبروسيسور ده والتصميم للبروسيسور ده، غير انه اداؤه بيعلى عن اداء البروسيسور بتاع السنه اللي فاتت حوالي باكتر من 25%، سواء في الاداء او حسابات الداتا او المعالجه الداخليه للبيانات. البروسيسور ده هيبقى ثماني النواه اوكتا كور، بيعتمد على 2 انويه قويه في المقدمه او الكاستم، مش نواه واحده بس زي بقيه التليفونات. هتبقى قوه النواه 2.85 جيجا هرتز كورتكس اكس 1، ده المسمى بتاعها. بعد كده 2 انويه متوسطه مش 3 انويه، هيبقى بقوه 2.35 جيجا هرتز، وكورتكس A 78 ده المسمى بتاعها، واربع انويه موفره للطاقه وهي بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس A 55. ويمكن البروسيسور ده او سر جمال خروج الداتا او بالذات الصور وتصويرات الفيديو بالقوه دي بسبب التصميم الجديد اللي في البروسيسور ده، اللي يختلف عن اي تصميم سواء في شركه كوالكوم او البروسيسور بتاعها السناب دراجون، او الاكزونس اللي من شركه سامسونج، او الهواوي بتاع ميديا تك، لان هي بتخلي الكاستم الرئيسي او النواه الرئيسيه مش واحده، بتخليها اتنين، وعشان كده بيدي اداء قوي جدا في خروج الفيديو بالدقه او معالجه الصور بطريقه الجميله اللي بتطلع بيها. نرجع تاني للبيانات. بالنسبه للجي بي يو هيبقى او وحده رسوميات هتبقى المالي جي 710 ام سي 10. نيجي بالنسبه لكروت الميموري، طبعا ما بياخدش كروت ميموري. وبالنسبه للذاكره الداخليه زي بالظبط بتاع السنه اللي فاتت، بتنزل بذاكره داخليه لا اما 128 جيجا بايت او 256 جيجا بايت او 512 جيجا بايت، وكلهم بينزلوا برامات 12 جيجا بايت رام. نوع الذاكره هتبقى من نوع اليو اف اس 3.1. نيجي بالنسبه للكاميرات، هي الكاميرات تفصيلتها زي تفصيله بتاع السنه اللي فاتت، ولكن تختلف في الاوبشن اللي محطوطه فيه. يعني هنلاحظ مثلا ان الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.9 مدعمه، ودي المختلفه فيها مالتي دايركشن بي دي اف وليزر اوتو فوكس والاو اي اس، عن بتاع السنه اللي فاتت اللي كان بيدعم بالدول بكسل. لا، ده المره دي يبقى مالتي دايركشن. الكاميرا التليفوتو هتبقى 48 ميجا بايت، فتحه عدسه 3.5 مدعمه بمالتي دايركشن وبي دي اف والاو اي اس. والاوبتيكال زوم المره دي هيبقى 5 اكس اوبتيكال زوم مش 4 اكس ده بتاع السنه اللي فاتت. نيجي بالنسبه للالترا وايد او الكاميرا بتاعت الزاويه العريضه هتبقى 12 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2 مدعمه بالاوتو فوكس. بالنسبه للفلاش هيبقى زي السنه اللي فاتت برضو الدول ال اي دي فلاش، بيدعم البيكسل شيفت والاوتو اتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو بيوصل ل 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند، عن بتاع السنه اللي فاتت كنا نامل ان نلاقي فيه 8K. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي هتبقى في المنتصف في الاعلى، هتبقى 10.8 ميجا بكسل. السنه اللي فاتت كانت 11، مش عارف ايه الفرق بين 10.8 دي. فتحة عدسة 2.2 وهتبقى الترا وايد مدعمة للاوتو اتش دي ار والبانوراما، بتصور فيديو بفريمات 4K بفريم 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبة للاود سبيكر، اللاود سبيكر هيبقى استيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. وحدات الكوميونيكيشن زيها زي بتاع السنة اللي فاتت، بتختلف في الواي فاي فقط بيبقى تراي باند، البلوتوث 5.2 زي السنه اللي فاتت، الجي بي اس دول باند، كنا نامل ان هو يبقى تراي باند، الان اف سي موجود، الانفراريد مش موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي تايب سي من نوع 3.2 الجديد.
سنسورز بالنسبه للبصمه تبقى اسفل الشاشه اوبتيكال ومدعمه بجميع السنسورز اللي موجوده زي السنه اللي فاتت، والترا الوايد باند السبورت اللي مقدمه من شركه جوجل. نيجي بالنسبه للبطاريه، فهي البطاريه من نوع الليثيوم 5000 ملي امبير. دي معاها فاست شارجنج 30 واط، بس طبعا ما بيجيش في العلبه. بيشحن في 50% في 30 دقيقه. الفاست وايرلس او الشارجنج او الشحن السريع، بس الوايرلس هيبقى 23 واط زي بتاع السنه اللي فاتت. والريفرس وايرلس تشارجنج العكس الخلفي او الشحن العكسي هيبقى 10 واط، مدعمه بي اس بي باور ديليفري 3.0. بينزل منه 3 الوان زي ما احنا شايفينها، اللي احنا بنسميها الابيض او السنو والهازل والاوبسدين، او شكله بيبقى شكل مايل كده للخضار شويه كده. التليفون التقدير بتاعه هيبقى سعره $900، يعني تقريبا بالمصري 18,000 جنيه على الامكانيات دي. وانا مش شايف ان الفروقات جامده قوي عشان تغير من التليفون بتاع السنه اللي فاتت ل بتاع السنه دي اللي هو ال7 برو، عشان يبقى الاختلاف في السعر عالي قوي، يمكن يوصل ل $300 تقريبا يعني. ده تقريبا الامكانيات او الفيتشرز اللي احنا سردناها النهارده. يا رب تكون المعلومات دي عجبتكم، وقولوا لنا ايه رايكم، واي استفسار احنا تحت امركم. طبعا مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس فعلوه، صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. خشوا خدوا فكره عن المعدات، وعجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.